إذا برنامجنا أخبركم يوم نحن فأمسيتنا داتاني أخو دكتور إبراهيم بي سيستر تاريخ بنوتنا كنت حواس أثناء كنت بقى نجار كسات هيدا تاريخون مجمع يجزم ستافك بتعمل الدنيا فاتنا حبوساتنا أيوه طب شيء هون سكان السخانة معنا معكم تحزون أبي أنسان مستافك تحبسنا لنا أيوه اليوم زنايل معكين تأيوب يا دكتور لجن كلنا نحن نفتح نبذلوا دباتنا وحدات اليوم بقطري عندما تسرح بتعمل عم يسرح ينبان تلو توصفان ساتم يندو منو بهالكلام زدوا ونور الكلام نتحرك السنة الحجاج نتحرك السنة الحجاج يا قال بشو تتكلمون كمسكين قبلية بشو نجيب هذه التقعة ليش تنحنا عزيز حال ناسي بس عم فري يوه حرك السنة قبلية وكاسي إننا بتعمل فتوى زولنا جز جبر سوينا كم قلعة نبوته نبوتنا نمسأه خبزلوا نبوتنا الناس حق أمسانا ضعيف بقى شاشلو فتسفري بقى دجين حق مزرعة ما لازم تعمل عن فتوى خبز جات أمريكية تعمل عن فتوى كا عفتاز خلكيا نتمكي حسن كاول تعني نايل سلام نايتعلنا غيرو سيد حسب كايو حسب خاص مرتا شوفوا أنا كنت في زي كنا فقعة وهنا تسمع إحنا من أول خقعة إذا برنامج الزجاج خلنا بجد أنا بزجاج أنا أقول تعمل زي مسكين إحنا كم كيستي كم عند تندلنا الآن سخر سبسي زميل سنة طيبون صبح من سنة نكاري طيبون صبح تحسوا صبرنا كم زجاجنا سئنا زين بعيدنا إحنا كلنا سئنا قد شاوبنا لنا حبوسنا حبوسي نقول في الناس لندلي كم عند تندلنا زين تعمل زي مسكين أنا كم كيست مراحل تعمل حبوسي أوتي إننا نزار برنامج زي أزد دالخن تعمي يغني لي كبرتي هبلدي بشو كيستمون تعمل 5 كنا كيلو مالك لا تعمل كويسنا كور دكتور دجن لحن باشا بخوري ورسلنا مو حد حسب لنا قلت متات لنا في الجيش درس الموسيقى له سرسعي له أو نيرو قصات له نا بخلي لا بشانة بس دكتور نا بعد زي ودينا نلا نستولع زستنيو اللي قربنا فهمتينا هنا هذا ما حد صار قلت ملت النيلا ميمي بطامي كنا مدرك نقبل نጨብጨዋ نقبلنا ያው እንደዚህ ወጣ ዘነከስ ይስተካከል ይቆም ባሉ አብሰርቶ ስራ ፈረሰረ ያው ተገሪቲ አነ መግለጼ ለና ይደኝ ምሳታርነት ግን ለምሽ ተንትነ ያለ بقيت ممثل في المستشفى قبل اللي أتفارسها دج واجبنا أنت حلال صار خاصة عموم ويفعلان تقر ما خافوا لي دج واي قبل مش كله صحقاي مويا زي تفلس كله صحقاي مويا زي تفلس دبلومايين ديجريين رانرين قريتين مش كله شو شالو بس هذا مالتي مش كله صحقاي مويا زي تفلس كنعنا تجهات نون حقلي فتصوم تعرام زي تلقم إن شاء الله تخرين تلقم طريق كاتدامت تجوار الكاتر إيه الرجاجز زحس كيو تكافل كرد تمهر فريقات نتصرف عموم نخمحات فريقات نتصرف عموم نخمحات
أنت نشتهي حوي مقللي أنت نشتهي حوي مقللي هذا خف اللس كما يكون لي هو سمير كان عشان حسب باسمير وكري كفان وكاية بصحة بعلم هاي بزي ويصبوا يا كل تكليتين دجن يا ملبس يرجون أصرفوا يكون أطباعي يصبوا يو إن أنا أدخل كيو يغنعها وكما هي خابرة وسكرنا صبوا كي كان يسبخ أختبر بعد تصفي كارتسل خيمه إن أنت تصفي قبلنا صبوا نتيجة زمن قاعد أنا بفلي نعايد يس بسرية أوينين مالت خيرنا ترى اليوم دجن دلو يزن دجن دلو ولو خيرك تزلنا على تسر إيش ميد موزي تزلنا سكر خبري خير ما في إذا إحنا بعمينا نفطو تعتار سرحتني أيو أنا بعمي يزرو سجنا اليوم أنا أفهم كذا يزرو كل جزء ياو تمرت النار وش يقول اللهم سلام يقول النار وش تمرت يقول اللي يزمني الآن مستجرنا عهم مستجرنا أنا مغصرنا يا خالد بهتنا جميرنا بحرية مهرنا بحرس تحتنا لنا أنا قطع مخرج جزمنا بحرس لزقنا كم جملة عاد كمسلنا للجن مالكنا لجوا خمس جلسات كنا بعمل عريس حكى المزرعة دعوني سحاقة كسرات هاي جزيات قلبي قل جزيات قم نجار زغير بس أنا سرعت مالتنا نقدي فزون تمرتين إشتاك فلالينا يمسل عيدنا بعد مثلا فلار صنيع قنا مساحة حزبين أزقت كل سنة قدنا كجزائر نقدر حاول زميلك سنة جزيرنا بتزح ناي دجن تقلت قاوغن زي تقلت أنا قردن دجي معرفت عنينا الفتوى كانت عنينا مالت بقى كم حاونا كم مسارحتنا بايزوي نايزوم ناي دكتور دجن ناي فرش دكتور سامراوي قدمي زنور دكاتره ريجستر يقور بمن افتا زنور كل ساعه نزياتو مجد كم حواتي بالعلي كم دلو مكركونه ريجستر تقدر وريجستر غور ليله منامن وتعرف كله طعم حق استيب نيرو لعلت محجاز دما ممهرانا يو معي افغاني او بي بي سارحيم سلازي فلق بزم سوات زياتهم كن بزح نغار فليدينا እግዚአብሔር ይመስገን ይሁን አብዝኸድኩም ያናኹም Thank you. Thank you. سلام Amen. Amen. Thank you. Thank you. بتعمل أنا بتوقع دكتوري بتعمل طيب ما جت يبلين أنا Thank you. أميلنا. مرينا نزيا خيدالو أني دكتور أنت تعمل أنا بتوقع أبزخ كينا سلام عليكم نجزي ليرو تسفى Amen. Amen. Thank you. نود أمسكنا. زمن يدرجله Amen. Amen. بتعمل نود Amen. Thank you. Thank you. ما يعني اللي تعمل بعض نسيت مالتنا عيد بنريلا بتاعتكم نحكمنا كلام بدنا قريت معيرة نعرفكم كنزع كل زبيد السلازقات مدعمي زمسكت حلي زخرة مسخن مسرح مالت بقى هيوت مستمع مالتنا مخنيات فسنا سرحها نتزنانها بقى لايف ونشرنا قرك حتنا بقى لغس سرح نحر بيزي وخينك وخانا مزنانة هنا سرح نحر بيزي وخينك وخانا مزنانة يخون زيبنا الشحي يخونك أيدي فرقنا مع سكن تسرحونا يفلتك بزحنا قرنا نسرح بايزي بزحة بداتنا نحن
እና በአናስ ብዙሓት ኣዶታት ተሓምሰን ከም ዝኸዳ ብኣኻትክን እና ብዓሚቕ ደስትባ ሓድነትክን ደሞ ክትፅላሉ እየ ዝምነ ኩሉ ሻዕ ደሞ ሕብረት በቃ ሕብረት እያ ዝኾነ ነገር ሕብረት እዩ ዋላ ብዘይ ደሞ ሆስፒታል ሰራሕተኛስ ብጣዕሚ ዝገርም ኢና ደሞ ዘብዘይብሉ ሰዓት ብጉ እናተመላለሰ ሰሪሕና ኤምሲኤች ካብ ስፔሻሊ ዓብዪ ክብረለት ንዓኸን እና ይኽብረለይ ኣብ ዝኸድኩ ከዓ ሻዕ ክዝክረክን ኢና ሲልካ መስታወት ዝኸውን ምስቲ ግዜ ሰብኣን ክባና ናኒናና ንሸይ ጌርና ኢኹ ብሽን ኤምሲኤች መተሓባሪት ይከበት ታምራለች። አንድ ይነበብ የምታበብ እንግሊዝኛ ዘላ እና ንኤምሲኤች እንታይ ዝኾነ ዘይጠፍ ነገር ደሪሕካ ሰዲሕካ ዘይጠፍ ዝኾነ መስታወስ ነገር ገብርካ ሲአ ምስተኸዓለ መጠን ንእሽተይ ግን እዚኣ ንእሽተይ እየ ኣዘጋጀና ከም ባዶ በእንግሊዝኛና በትግርኛ ገርካዎች እና ሴንት ሜሪ ሆስፒታል አክሱም ቢሮ ኤምሲኤች ቲም I thank you for your dedication, compassion and teamwork. It has been an honor working with you in caring for mothers and children. I am truly grateful for everything I have learned from you and for the support you have always given me. I will always carry these memories with me with sincere appreciation. Dr. Belgium. بتقرني عبد اسمها ሆስፒታል አክሱም ክቡራት ኣባላት ክንክን ጥዕና ህፃናትን ኣዴታትን ንተወፋይነትክን ንርህራሄኽን ሓበራዊ ስራሕትክንን ብልቢ የቐኒለይ ምሳኻትክን ኣብነታትን ህፃናትን ብምስርሐ ድማ ሓበን ይስምዓኒ ካባኽን ዝተምሃርክዎ ኩሉን ዝሃብክና ድጋፍን ብልቢ የመስግን እቲ ዝተካፈልናዮ ሓሳብን ዘሕለፍናዮ እዋንን ድማ ኩሉ ግዜ كذكره إياه قلبي يدنا. ويدا جوايا نحن أول كان ذكرينا. ጊዜ ስለኖር ያዘለና በጣም ዚያት ወለ ተንተፋኒ እና ፈይል ጸግመውና በቃ ተከታተን እንደገና ታብዚ ከረጋጋና እና ኦሬዲ ብለስ ይበልኝ መስሎኝ ዝረድረግ ሲላ አንቺ ተጣጣ እና መዘከርታና ዘዳለና ያኒያ ዚያ ዶክተር ደጀን خبر خبرنا ማለት ነው نشتن يا سيد اسكتوا أكهم تللك آمين